هلا والله بالشباب والبنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا حبايب قلبي، كوري لك عاش، لك عاش. لقطة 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 الشاشة، لك عاش. هاي لعيونكم، لعيون جماعة اليوتيوب. تدرون بياني الله يشهد علي، مرتين لعبت Conquer، مرتين جبت Conquer، واحد باوروبا بدو، وهسه هاي بالشرق الاوسط كذلك طبعا بدو. okay هذا السوالف راح يحطون اياها. طبعا هسه اشوف. وطبعا حبايب قلبي اللي ساعدني مرعب وصقوري. طبعا اشوفكم. طبعا تصنيفي مرعب صنفت. طبعا تصنيفي على الشرق الاوسط 393. طبعا الله يشهد علي، مرتين لعبت على ال Conquer، مرتين اخذته، وهاي لعيونكم. وطبعا اني من خلال هذا يعني المقطع احب اشكر يعني طبعا صقر ولا يعني مرعب، الصراحه وقفوا لي وقفه صراحه ما اسالهم اياه. طبعا تحياتي لكم، ان شاء الله القادم افضل. احبكم وهوايه، احتمال لا.